في الدوري الإسباني وعلى حساب مباريات الجولة 18 فاز برشلونة على ضيفه لاس بالماس بخماسية. بعد حسمه لتأهله في كأس الملك أمام أتلتيك بيلباو، دخل برشلونة ساعيا لتحقيق النقاط الثلاث أمام ضيفه لاس بالماس. أبرز الغائبين عن المباراة كان جيرار بيكي مع تواجد نيمار وإنيستا في دكة البدلاء. على الميدان انتظر برشلونة 14 دقيقة ليتمكن سواريز من افتتاح التسجيل. وصل هجوم البارسا ضغطه لإضافة الثاني، وصلت الكرة إلى غوميش وتسديدته تصدى لها الحارس فاراس. وصل الحارس التصدي لكل كرة متجهة إلى مرمى. تسديدة ميسي المتقنة أخرجها بأطراف أصابعه. بعدها بدا أن الحارس فاراس مصمم على عدم تسجيل ميسي وفوت عليه فرصة إضافة الثاني لبرشلونة. في الشوط الثاني انتفض هجوم برشلونة بقيادة ميسي الذي تمكن من تسجيل الهدف الثاني عند الدقيقة 52. بعدها ب5 دقائق وقع لويس سواريز ثاني أهدافه وثالث أهداف فريقه. سواريز كان قريبا من توقيع الهاتريك، والحارس فاراس تصدى لكرته التي أكملها أردا توران في الشباك هدفا رابعا عند الدقيقة 59. وقبل 10 دقائق من نهاية المباراة اختتم أليش فيدال خماسية فريقه، خماسية واصل بها برشلونة استفاقته.